تداعيا آخر كان موجودا وقت هذا الحادث المأساوي، حادث إنه مفيش إنسانية، عندناش رحمة، في ناس قلبها حجر، حجر، عارف الحجر قلبه حجر، مفيهوش إنسانية. أستاذ محمد أهلا بيك يا فندم. اهلا بيك يا فندم، اهلا بحضرتك. تاني بقول مرة تانية شهادة حق. لا، شهادة حق قدام ربنا، قول لي واللي يا فندم. خلص ضميري من ربنا والله. قول لي حصل ايه؟ انا كنت في عربيه 4، انا وعماد وحسن، السيد حسن ومحمد كميل. أيوة. كنا واقفين في المكان اللي هم بيشربوا فيه السجاير. فلقينا واحد مفتش القطر جاي، فلقى 2 شابين، واحد كده بتاع 30 سنه والثاني اصغر منه. فاول ما شافهم قال يا ابني معاك فلوس؟ قال له لا معيش. قال له معاك بطاقه؟ قال له لا. ما سالناش ولا احنا خدنا بالنا ولا عطينا معاه. قام اخد المفتاح من الراجل عامل الشنط، قام فتح الباب، قال له يا تدفعوا يا تنطوا. طبعا احنا مش واخدين بالنا ايه ده، ولا بيهزر ده ولا ايه، في ايه؟ يبقى مفيش اي حاجه يعني. ايه ده؟ لقينا مره لقينا الاثنين اختفوا. ايه ده؟ فين يا عم اللي كان هنا؟ عماد كان واقف جنب الباب، شاف الراجل تحت القطر، شفت وشه، عماد وقع على يعني نهار وحط ايده على وشه، فكرت اتخبط في القطر. بقول له مالك في ايه؟ قال لي مش قادر يتكلم. قال لي الراجل تحت القطر. قلت له ايه اللي كانوا واقفين هنا؟ ايه يا عم اللي انت بتعمله ده؟ قال لك في 60 داهيه. قلت له ايه اللي في 60 داهيه؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ رئيس القطر قال لكم في 60 داهيه كمان؟ ايوه. قال له قلت له ايه يا عم دول بني ادمين؟ قال لك في 60 داهيه. قلت له في 60 داهيه ايه؟ ده والله العظيم ما احنا مش هنسيبك. فين الامين الشرطه؟ ولا في امين شرطه، ولا في مفتش في القطر، ولا في اي حاجه. اخدت بالك ازاي؟ ولا لا مبالاه، واحد بيضحك ومش في دماغه. قال لك لا هم احنا متعودين على كده، دي عيال حراميه، عيال حتى لو عيال حراميه يا سيدي ما حتى حرامي يتحاسب بالقانون. ايوه، ده فتح لهم وقال له تنط. وهي حرامي انه تذكره يعني هتعمل ايه؟ ما كان يسلمه للشرطه. هو لو كان قال لنا لموا له كنا عطينا له، وفيها ايه لو كان سلمه حضرتك للمحطه اللي بعديها حتى؟ ها؟ ده يعني قمه الغباء ان هو يفتح له العربيه ويقول العيال خايفين منه. العربيه اتفتحت ازاي؟ الباب اتفتح ازاي؟ شفتوا اخذ المفتاح من العامل بتاع الشنط اللي هو المسؤول عن فتح الباب. أيوة. قال له هات المفتاح. قام اخذ المفتاح فتح الباب. الاثنين كانوا واقفين فلمح البصر ما شفناهمش. كمان رئيس القطر هو اللي فتح لهم. اللي هو المفتش، اللي هو اللي بيقول لك مفتش القطر. ايوه. وراجل يعني مش عايز اقول لك عامل ازاي، ولا في ريحه المسؤوليه، وعمال بيضحك. نرفزنا، خلينا يعني عايز اقول لك ان العربيه كلها كانت بتعيط على العيال دي. ومنظر الشابين اللي هم عماد وحسن ده كانوا منهارين نفسيا. احنا مش عارفين نتلمع عليهم من العياط. ناس مكلفه متجوزه وعندها عيال وعماله تعيط زي العيال الصغيره. ايه يا عم اللي انت عملته ده؟ نقول لا مبالاه، يقول لك لا مفيش حاجه، دول عيال سلام هينزلوا سلام من القطر مش هيكلموا اي حاجه. هو خلى واحد يكلمنا في التليفون قال لك لا مفيش حاجه. الحمد لله ان ضابط المباحث بتاع طنطا كان متواصل معانا، قال لك مفيش. اول مره قال لك لا الحمد لله في جثه وفي واحد ميت ومتقطع تحت القطر وفي واحد مصاب. قال لك انا هتروحوا مصر هتعملوا محضر هتلاقوا ضباط المباحث واقفين. رحنا زي ما هو قال، وقف لنا القطر الساعه وعملنا له محضر، وهو لا مبالاه ولا اي حاجه ولا في ريحه الانسانيه. اولا لازم احييكم ان انتوا اصريتوا كمان الموضوع ما يعديش كده، انك تعملوا اجراءات ومحضر وتقولوا شهادتكم، لانه في روح ضاعت. والله واحد كان متعلق كده بيقول لي، عماد كان متعلق هو تخين شويه، بيقول له والله وهو نزل من القطر والله قال له حسبي الله ونعم الوكيل فيك. واتقبض عليه مش كده؟ اتقبض عليه. لا، اللي هم ضباط المباحث ما سابوهوش. عملنا له محضر وفي شهود وارقام تليفوناتنا ولو في اي حاجه نشهد عليه. ما احنا خلاص ذمتنا من ربنا، وبنقول الحاجه اللي حصلت قدام مننا ان ده راجل مفتري ما عندوش ريحه الانسانيه والله، ولا عنده ولا خلف قبل كده اي بني ادم. يعني ده سالم ما عندوش عيال ان هو يشوف الناس وقع قدام منه تحت القطر وما عنده لا مبالاه وماشي عادي. وقلت له ايه ده؟ تعالى انت رايح فين؟ قال لي لا في 60 داهيه. هم متعودين بينطوا كده. بينطوا ده انت اللي قلت لهم نطوا. انت ما زقتهمش، ما عملتلهمش حاجه، بس انت اللي قلت لهم نط، وانت اللي فتحت الباب. انت تفتح الباب ليه اساسا والقطر ماشي؟ فتح الباب هو اللي موت الناس، موت الشاب ده والتاني اللي متعور. اخذ المفتاح وفتحه. والله العظيم اكنه بيفتح عش الفراخ وهيعش الفراخ من القطر. استاذ محمد بشكرك شكرا جزيلا.